حضارة المصريين القدماء حضارة حيرت العالم، ومنها الهرم الأكبر اللي هو هرم خوفو. بجد المصريين القدماء دول حيروا العالم في كل اللي عملوه، مش بس الناس العادية، لا ده العلم والعلماء كمان. الأمريكان قالوا عن هرم خوفو إن فيه خاصية غريبة بتأثر على الأجهزة الإلكترونية وبتخلي الأجهزة دي تدي نتائج خاطئة. جم اليابانيين يشوفوا الهرم ده مخبي أسرار إيه، فجابوا معاهم روبوت صغير عشان يمشوه الممرات الداخلية بتاعت الهرم. الممر اللي هيمشي فيه الروبوت ده مقاسه 20 في 20 سنتي، الحجارة بتاعته ملسة جدا. المهم اليابانيين مشوا الروبوت ده في الممر، وكانوا طبعا متحكمين فيه من بره، لأن الممر زي ما قلت لحضراتكم ضيق جدا لأن مقاسه 20 في 20، وكل ده عشان يقدروا يعرفوا الممر ده فيه ايه واخره ايه. وصل الروبوت بس اخر الممر لقوا مفاجأة. كانت ايه المفاجأة؟ كانت المفاجأة انهم لقوا باب مسدود من الحجارة وعليه مقبضين من النحاس. ما سكتوش برضو، خلوا الروبوت يخبط على الباب ويشوف وراه ايه، وبرضو كان فيه مفاجأة تانية بالنسبة لهم، لان كان ورا الباب فراغ وما قدروش يوصلوا لحاجة. هم دول المصريين القدماء. طيب بلاش ان حجم الممر صغير جدا زي ما قلت لحضراتكم، خلونا نفكر كده مع بعض شوية ونقول اتعمل ازاي. طب اتعمل من قدام ولا من ورا، من فوق ولا من تحت؟ يفضل الباب الصغير ابو مقابض نحاس ده لغز جوه الهرم، اللي هو برضه لغز اكبر منه ومحير لكل اللي بيقوم على دراسته. طبعا اليابانيين وقفوا لحد هنا لان الموضوع كان صعب عليهم، وكان نتيجة الابحاث بتاعتهم ان اللي وصلوا لها هو باب من حجر ومقبضين نحاس، وسكتنا على كده. ومن ضمن عجائب الهرم ان كان ليه كسوة بيضة من الحجر الجيري ملسة ومكتوب عليها باللغة الهيروغليفية، وكان لونها احمر. وجه زلزال سنة 1300 وقعت الطبقة الخارجية للهرم، اخدها الناس لانها كانت ملسة وشكلها جميل، استخدموها في بناء القلعة مثلا. يمكن الموضوع ده كان واضح شوية ايام صلاح الدين الايوبي، وده يبان اكتر في بعض المساجد والكنائس اللي موجودة في مصر من الحجارة بتاعة الهرم، وكمان العمدان اللي كان مكتوب عليها باللغة الهيروغليفية. وتبان اكتر في شارع المعز لدين الله الفاطمي، في بعض المساجد اللي فيها العمدان من ايام المصريين القدماء، وكمان عمدان رومانية، واستخدموها في البناء لسببين: اولا لان شكلها جميل ومزخرف، وكمان عشان قوية جدا. سنة 2012 تم اكتشاف مواد تحت الهرم بتشع حرارة في حجارة الهرم. رأي قال ان المواد دي بتولد كهرباء، ورأي تاني قال انها بتولد مجال مغناطيسي، لدرجة ان الطيارات اللي بتعدي من فوق الهرم الاجهزة بتاعت الطيارة بتتعطل، لان الهرم كان فوق منه قمة ذهبية كده من فوق للارشاد، كمان بتعكس اشعة الشمس. ومن ضمن اسرار الهرم اختلاف العلماء على الحجر اللي اتبنى بيه الهرم نفسه. رأي قال انه حجر جيري جابوه من المقطم ومن تراب، ورأي تاني قال ان الحجر ده مش حجر طبيعي، لا ده حجر متصنع من بودرة واتكبست بطريقة معينة، والدليل ان مفيش اسمنت بين كل حجر والتاني، يعني الطبقة مفيش اسمنت وما بيتزحزحش عن بعضه. وده كمان سر من اسرار الهرم، ازاي تركب على بعضه كده، وايه المادة اللي تم استخدامها عشان الحجارة تلزق في بعضها. العملية دي تمت من خلال تفريغ الهواء بين الحجارة وبعضها، ولا بمادة معينة احنا ما نعرفهاش. ده برضو من اسراره. وازاي كمان يقعد الهرم ده اكتر من 5400 سنة متماسك بالطريقة دي، لا الحجارة تتفك من بعضها، وكمان قاومت كل الزلازل اللي عدت عليها على مر التاريخ من ساعة ما اتبنى الهرم ده. طيب حضرتك لو قست اي جانب من جوانب الهرم هتلاقيها 183 متر، والقياسات دي باجهزة حديثة او بالقمر الصناعي هتلاقي جوانب الهرم زي ما قلت لك 183 متر، بس في فرق 4 سم في بعض الجوانب. ولو لاحظت وركزت كويس هتلاقي ان الجوانب الهرمية دي اتبنت بطريقة التعشيق اللي بنقول عليها العاشق والمعشوق. ولما سألوا علماء الزلازل قالوا ان الطريقة الوحيدة اللي ممكن الهرم يمتص بيها قوة الزلزال وما يتأثرش بيها هي الطريقة دي، وعشان كده فضل الهرم متحمل كل الزلازل اللي عدت عليه وما انهارش، بالاضافة للفراغات كمان اللي كانت موجودة او اللي ما زالت موجودة جوه الهرم خلته متماسك وقوي لحد النهاردة زي ما احنا شايفينه بعينينا. طيب هو السر في الهرم بتاع خوفو بس؟ لا، انت لو عملت شكل هرمي صغير بنفس
قياسات هرم خوفو وابعاده هتستفيد منه. طب ازاي؟ الكلام ده انا هقول لك عليه، والكلام اللي هقول لك عليه ده مش كلامي، ده نتيجه رسائل ماجستير ودكتوراه في تاثير الشكل الهرمي على الاشياء وبيعمل فيها ايه. اثبتت الدراسات والابحاث دي ان الشكل الهرمي هو الشكل الوحيد اللي بيسمح بمرور الاشعه الضاره، ولو انت جوه الشكل الهرمي ما تضركش. لو حطيت تحت الشكل الهرمي ده قطعة لحم ما تفسدش وتقعد يوم واتنين، والورد كمان بينشف وبيحتفظ بشكله وما بيتبلش. وكمان الأدوية، لأن انت لو عندك علاج أو دواء حطيته تحت الشكل الهرمي بيشيل أي آثار جانبية ضارة في الدواء ده. ولو حطيت الدهب تحت الهرم الصغير اللي حضرتك هتعمله ده هتلاقيه بيلمع. لو حطيت ماكينة حلاقة هتلاقيها رجعت تاني وكأنها ما استخدمتهاش، وكمان هتستخدمها أكتر من مرة. مش عاوز اقول لك انك ممكن تستخدمها اكتر من 50 مرة. لو انت شخصيا قعدت تحت الشكل الهرمي هيزود لك المناعة وبيزيل التجاعيد اللي على البشرة. في تجربة حطوا بذور تحت الشكل الهرمي ده فترة، لقوها بتزود المحصول بنسبة كبيرة جدا. ولو حضرتك قعدت تحت الشكل الهرمي ده وانت عندك صداع هتلاقي الصداع راح من عندك لمدة ربع ساعة. لو اي شيء عندك في البيت له ريحة مش كويسة جرب تحط الشكل الهرمي ده عليه كده، هيمنع اي روايح مش كويسة من المكان ده. وممكن تجربها تقريبا او مثلا على صندوق القمامة. من هنا اقدر اقول لحضرتك ان العلوم ايام المصريين القدماء لا يضاهيها علوم حتى يومنا هذا. لو عجبك الفيديو يا ريت نعمل لايك وسبسكرايب ونفعل زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد.